صباح النور حبيباتي، جيسبر كو تو الموند فا بيان. اهلا وسهلا بكم. اليوم ان شاء الله رانا رايحين نديرو حلال خشخش. كما راكم تشوفوا فيه الي تري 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 بون، ان فري ديليس فاسيل، فريمون ساهل، حتى بناتكم يقدروا يديروه. واش لازم نديرو فيه؟ يلا نشوفوا. الحاجه الاولى لازم القطايف كيما تعرفوهم تو الموند، القطايف اللي يجوا في لي ساشي نحلوهم كاع. انا قصيتهم بالمقص اون بتي مورسو باش يجونا كيما الفيرميسال، نحتاجوهم كيما الفيرميسال لا ميم شوز. واش درت اون بون كويير تاع مارغارين، زدت معاها اون بون كويير تاع لافاني، بون دوبت لا مارغارين كيما راكم تشوفوا، وزدت معاها اون كويير دو لافاني وخلطتهم ودرتهم. لازم القطايف تاعنا يتشربوا مليح هاد لا مارغارين، جوغ لازم تخلطوهم مليح، اساي دخلوا كاع لا مارغارين في القطايف، ما ديروش نص وي نص نص نو، باش كي تتحمر تجي كاع كروستيونت وكولور وحده. ونشعلوا لو فور ا 150 دوغري، وانا شعلته من الفوق ومن تحت، وكل شويه نخرجه ونخلط باش ما تحمر لي جهه وجهه لا، باسكو كاباب تكحل جهه وجهات ما تطيبش. ماذا بيا انا كاع يطيب ويولي لي كاع كروستيون. فوالا كيما راكم تشوفوا نسيو كاع ندخلوا لا مارغارين في القطايف. فوالا ابخي اللي درته مليح نديره في الفور 150 دوغري حتى اللي يحمر لي، كل خطره نخرج ونحركه بون كويير ولا. وهنايا نروحو نوجدو لا كريم تاعنا اون اتوندون هو راه يحمر. ندير 300 مليلتر دو كريم فريش، 4 كويير دو بودر شانتيي، نيمبورط كيل بودر شانتيي تاع الميزان تاع القابصه اللي بغيتو. هذه ليكيفالون تاع 70 غرام، واحد 4 كويير هكا. نديرو 6 بورسيون دو كيري، درت 6 حبات فروماج كيري. فوالا نحلوهم كاع اونصومبل، كلشي اونصومبل. قلنا 300 مليلتر دو كريم فريش او بلا ولا ماركه واحده اخرى كيما تبغوا، و 4 كويير دو شانتيي، 4 بون كويير تاني تاع نيسلي، واحد 4 كويير هكا. ونيسلي هذا كراميل اختياري، تبغوا ديروه تبغوا ما ديروش، مي يعطي غو بزاف شباب. درت غير اون كويير، يعطي لا كولور و لو غو، باسكو مادام هذاك القطايف محمصين، مادام يعطوا هذيك لا كولور كشغل مارون، وهو تاني كي يجي ان بو فونسي يجي شباب بزاف. نطلعوهم بالباتور بيان سور، نطلعوهم حتى اللي يولوا جونغ اون موس، كي شغل اون موس ماشي اون موس. فوالا راه يطلع، شوفوا كيفاش راه يطلع فاسيلمون. وماذا بيكم او بلا افون ما تخدموا بها دخلوها الكونجيلاتور غير 5 مينوت، غير 5 مينوت في الكونجيلاتور خرجوها. شوفوا كيفاش تجيني لا تيكستور، هذه هي لا تيكستور اللي نحتاجها. جبت لي غامكان تاعي، ولكم الاختيار كل واحد وفاش يبغي يدير. انا هادو شريتهم جدد 26 ميل، عجبوني، الوغ قلت والله غير ندير فيهم. يفون با شير وشابين، يسون بريزونطابل اي تو، زعما ما عليهمش. بداو لي ديغا، درك نمسح. فوالا نديرو غير اون كويير، غير اون كويير في لي فيرين هادو تاعنا في لي غامكان. ودرت شويه حليب، درت فيه اون كويير تاع لي كراميل، نيسلي كراميل. نتوما تقدروا ديروا الحليب وحده، تقدروا ديروا كافي نوار، تقدروا تخلطوا ديروا كافي، ولا تقدروا ديروا لي شوكو كيما تبغوا ديروا، غير باش ندير الغاليطه فيه. هاد الغاليطه جايه مالحه،
جايه شويه مالحه، وهي لا فغي روسيت تجيب الكاليطه المالحه. مي ما كاش الكاليطه المالحه سي با ان بروبليم، ديروا بتي بور نيمبورط كال كاليطه عندكم تقدروا ديروا بها. الكاليطه اللي يعجبكم لو غو تاعها تقدروا ديروا بها. ايفيتو غير هذيك الحلوه بزاف باسكو هو حلو، هي حلوه صافي ترو. نديروا كيما راكم تشوفوا كاع الكاليطه في الحليب، ومن بعد نديروها في لي غامكان فوق لا كريم كوم دوزيام كوش. فوالا نزيدو troisième couche toujours la crème. نديرو هاد الخطرة شوية كونتيتي بلوس. فوالا نديرو في كاع لي غامكان تاعنا. والكاتخيام كوش نديرو القطايف هادوك اللي حمرناهم. فوالا كملت كاع لا كريم في كاع لي غامكان ونديرو القطايف. نديرو اون كوش صغيره ما نكتروش بزاف باسكو غادي نعاودو نديروهم من الفوق. واللي عندها لي في البيستاش ولا نيمبورط كال حاجه تبغيها تقدر تزيدها في الوسط، تجي تاني بنينه. انا جام البيستاش سي بور سا نقول لكم باسكو يعطي غو شباب. فوالا هاد لو ديسير غني عن التعريف. حال الخشخش ما كاش اللي ما يعرفهاش، دار ضجه كبيره هو معروف من بكري مي صافي با لونطون لي الناس ولاو قاع تهضر عليه، ودار ضجه فريمون كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي و وراهم قاع يبغوه درك قاع الناس يديره. ودابيا اللي ما زال ما شافتش هاد لا ريسيت تشوفها باسكو il est vraiment bon و فاسيل فريمون فاسيل. فوالا ابخي اللي كملت درك زدت اون كويير دو كراميل باسكو انا نبغي هذيك الكو تاع الكراميل، واللي ما عندهاش هذا الكراميل كراميل شتو نديرو في الفلون كاع تنجمو ديروه تاني يجي تاني شباب. اللي عندها فلون كراميل تقلع منها غير داك الساشي تاع الكراميل وديرها غير خطوطه من الفوق يجي تاني تري بون يعطي كو شباب. فوالا درت انا نيسلي كراميل وزدت اون كوش تاع كريم اون درك واه ندير كوش شابه كوش عريضه. فوالا نسقمها كاع نساويها نديرها لو ميم نيفو. فوالا نسقمها كاع من الفوق وندير الطبقه التاليه اللي هي القطايف. صافي جي درت لا كريم ودرت الكاليطه وعاود فوقها لا كريم عاود القطايف عاود لا كريم عاود القطايف من تحت. اساي ما تكتروش بزاف باش ما تجيش تقهم، وما ديروش لي غامكان اللي عاليين بزاف، ديروا لي غامكان اللي جايين شويه هاودين باش ما تعلوش بزاف، وما ديروش كبار تاني بزاف. ديروا باردون ديروا غير دومي ما كبار ما صغار باش تقدو تاكلوه ما تنقهموش. يجي ما شاء الله يجي روعه لي في ان با غاتي سيو باسكو راح يعجبكم غراف. فوالا نكمل كاع القطايف. تبغوا من الفوق ديروا كراميل تاني، تبغوا ديروا بيستاش، تبغوا ديروا لي زامون ديفيلي، لكم الاختيار. انا ما درت والو خليتها كيما راهي كيما يديروها هما 100%. مي كاين بزاف اللي بدلوا لها من الفوق ولا يزيدوا لها شويه صوالح، انا بغيتها هكا كيما يديروا لا فغي ريسيت تاعها. فوالا فوالا ابخي لي كملت درتها في فريجيدير. ديروها لي في او مينيموم 2 heures في الفريجيدير او مينيموم. عاد كون تبات سي ميو، كون تبات تصبح خير، مي الا ما قدرتوش و سيتي اوبليجي لو جور ميم او مينيموم 2 heures زوج سوايع ابخي كونسوموها بصحتكم بالصحه والهنا ان شاء الله. هذه هي انا خليتها واحد 3 4 heures. هذا الشكل النهائي تاعها، وما كاش اللي ما عجبتهاش في الدار الحمد لله كاع كلاوها وكاع عجبتهم.
باسكو الي سوبر بون وبارده يفرحوا بها كبار وصغار. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه حبيباتي، جربوها ما راحش تندموا. توجور نقول لكم اللي دخل جديد ماذا به يدير ابوني، ميرسي بوكو. واللي راه معايا ما تنسوش ديروا جيم كومونتير دي بارطاج كيما تبغوا. هذه هي، وان شاء الله نجيب لكم دوطغ ريسيت اللي فريمون بنان وتسيوهم كاع وفي مقدور الجميع كيما نقولوا ان شاء الله. و اوتر شوز لي في اي حاجه تبغوها، اي ريسيت تبغوها، ماذا بيا تعطوني في لي كومونتير واش خصكم كوم ريسيت وانا ندير لكم ان شاء الله. نجيب لكم لا ريسيت اللي ما تستقامش بزاف بيان سور وسهله وسورتو بنينه. شوفوا كيفاش دايره من الداخل، ما تجيش جاريه وما تجيش يابسه، تجي تكستور ولا ارواح. فوالا وسورتو هذاك لو غو سالي مع سكري، ياك هو ما يبانش باللي سالي، ما يبانش كاع باللي سالي، مي يعطي اغيير غو فريمون شباب. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم حبيباتي، والى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله. باي باي.